خلونا نسمع الصوت الكراكل شلون راح يكون. لانج ساوند كولكشن يعني مجموعة أصوات للرئة، أصوات الأبنورمال الغير طبيعية. هذا الكراكل اكو فد قرقعة خرخشة بالتنفس بسبب تجمع السوائل بالاير واي بالمجرى التنفسي. طبعا الكراكل ايضا بانواع. هذا الكراكلز اللي نعتبره فاين تقريبا. دا تشوفون الاصوات يعني اصوات مرعبه. زين، كذلك عندنا من الاصوات الاخرى يعني او المظاهر الاخرى الاعراض والعلامات. صوت اخر ممكن ما عدا الكراكل نسميه رونكي. رونكي اللي هو دو تو سبب الميوكاس الموجود بالاير واي. ايضا نوع خاص من اصوات التنفس الغير طبيعيه نسميه رونكي. وكذلك عندنا ممكن يكون عنده ويزنج، صفير، صوت صفير مع التنفس بسبب وجود الانفلاميشن اللي احنا قلنا عليه. النيمونيا هي اكيوت انفلاميشن باللانج. فايضا خلونا نسمع صوت الرونكي ونميزه عن الويزنج. هسه راح يبلش الصوت، صوت الرانكاي. تشوفون كأنه واحد ينفخ بفد تيوب او انبوب بمي يتحرك. اكو فرق عن الكراكل، فرق. هذا صوت الرونكاي. صوت الويزنج، هذا الويزنج الصفير. هاي شغلة تخوف. هواي اطفال يجونا هيك حاله عندهم صفير ويزق بالتنفس، وللاسف يعني واصلين هيك مرحله من اصوات التنفس